هاي الكرة الاسطورية، رجعنا لكم من جديد بتحدي الباجلة. ادم، هاي الكرة اسطورية، ما تذكرني باسمها شنو؟ والله ناسيه، خليهم هم يذكرونا بالتعليقات. اليوم جبنا لكم حارس محترف من لبنان، انت منو؟ هي محترف، اوطى حارس مرمى بالعالم، بس اذا فيكم رجال بحط فيه جول. انتظر، let's go على تحدي الباجلة. ولك انا مش مؤمن. كارلوس على التسديد. كارلوس على التسديد، ولك انت كارلوس من باب الباجلة. الثاني على طريقة الكبار. يا كبار. كبار لو صغار؟ يلا. شطانك كبار لو صغار، وضع شيشه خايسة وشوتك خايسة وانت كلك خايس. خايس. يا الله، عم ابو الباجله ثواني باجله.